بالك صوره. شو حطها الفيديو؟ والله ما سوي يا عبد الله ما سوي والله؟ بالك مرجع شوي. اي صور هذا ما صور. تسوي يا عبد الله الله وجهك لا يا عبد الله اي والله اللهم صل على الله عليك يا سيدي اي والله الله وجهك سوي اللهم صل على جاي بعد الدرس؟ لا تو طلع هواي بس جاي يطلع حان. اي بعد فوق ما شاء الله يطلع. طلع لوين؟ تعال هنا بس. خذنا جاي تاخذ من عنده. هاي شو هاي اللهم صل على محمد وآل محمد. تعطيك نسي هذيك نسي لا انا مسحب من جسمي هذا والله عليك يا عمي صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.